مرحبا حبايبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل تمام وبصحة وبعافية، وان شاء الله يتقبل صيام كل واحد صايم بايام رجب. ايام المباركة هلت علينا، واكيد حتى نصوم اكيد نحتاج فطور معدل وزين. وهاي وصفتي لليوم، هذا هو فطورنا. راح يكون القوزي العراقي على التمن، لكن بطريقتي اني ومن ايدي العراقية. حبايبي، اتمنى اللي ما مشترك بالقناة يروح على السريع يسوي لي اشتراك للقناة ويفعل الجرس للكل حتى يوصلكم اشعار الفيديوهات الجاية. ايضا الاعجاب والتعليق الحلو مثلكم اذا حبيت الفيديو، لان هذا يصير دعم للفيديو. لا تصيرون باخنين، اني استاهل والفيديو يستاهل حبايبي. أتمنى تعجبكم طريقتي. حاليا عندي هذا الكمية، طبعا أنا مستوقة من الماركت، وعندي هاي كمية اللحم، لحم غنم. يعني هاي القطعتين أنا جبتهم. راح أستخدم قطعة واحدة. عندي هذا السالت الملح، راح أنزله على قطعة اللحم اللي أريد أسويها قوزي. طبعا أحط كمية كافية بحيث يوصل اللحم من أسفل ومن أيضا الأعلى. أيضا راح أخلي الفلفل الأسود حبايبي. طبعا هاي المنكهات انتو حسب الرغبة، لكن أنا أفضل هاي الطريقة تستخدمون، يصير طعم اللحم ولا أروع. حاليا نزلت نكهة وملون الزعفران، أو تقدرون تستخدمون يعني هي أعشاب الزعفران مباشرة تقدرون تحطوها. أنا عندي هذا المنكه وملون، يعني هو يعطي طعم ويعطي لون. مثل ما تشوفون حبايبي، صبغ لي اللحمة مثل ما تشوفون. أوزعها بهالطريقة، أسويها مساج بسيط، وأيضا عندها مساج ثاني راح نسويه من بعض المواد. حبايبي، قناتي جديدة وتحتاج للدعم، أرجع أذكركم أتمنى تسوي لايك وتعليق حلو مثلكم. هذا الشيء يوصل المقطع الأكثر عدد ممكن من المشاهدين. وإن شاء الله الفيديو يعجبكم. راح نظل نضيف عدة مواد، مثلا عندنا هذا مطحون أو باودر الثوم، وخليت أكيد رشات حلوة من دبس الرمان. هذا هو دبس الرمان حبايبي، وهذا هو الثوم المطحون. ايضا خليت صلصة الباربيكيو. طبعا صلصة الباربيكيو هي صلصة اكثر شي للحم، يعني مو للدجاج، للحم. هي تعطي طعم يعني التدخين، يعني مدخن، يصير اللحم مدخن. عندي هنا الهني العسل، راح اخلي ايضا بمقدار يعني ملعقة كبيرة من العسل، واوزعها حبايبي مثل ما تشوفون. وهسه طبعا أنا سويت لها مساج ثاني بحيث تتعشق كل المكونات. أتركها تقدرون تبيتوها ليلة كاملة، أو يعني للسرعة أنا سويتها الصراحة بطريقة سريعة، لأن كان عندنا فطور. كنت صايمة يوم رجب الحمد لله، إن شاء الله يتقبل مني ومن الجميع. وخليتها تقريبا ساعة. عندي هذا السيليفون أيضا مثل ما تشوفون، رقائق الألمنيوم. طبعا عندي يعني طبق أو هو خاص، يعني أخليه بالفرن، وغلفته بهالطريقة بس من فوق حبايبي. عندي هذا البصل حبايبي ناعم، نزلته على الزيت الحار اللي على النار، وأكيد راح أقلبه. وحاليا نزلت أيضا شعرية على الزيت حتى أحصل على شعرية لونها أشقر ومقرمشة. أيضا ثرمت بشكل مكعبات بطاطا ونزلتها على البصل حتى ينحمسون سوا، ونزلت مي فوق الشعرية أركبها شلون ما أركب التمن، وخليت أيضا ملح حتى تصير شوية بيها ملوحة، ما تصير فاهية عن باقي المكونات. مثل ما تشوفون حبايبي، نزلت ايضا عليها مي وراح ابدي اقلبها، وهاي هي النتيجة النهائية. شوفوا شكلها شعرية نثرية تجنن. شوفوها حبايبي، واللون كلش حلو ذهبي. طبعا نفس الزيت اني نزلت حاليا، عندي هاي علبة البازاليا والجزر، هي مسلوقة بس مجرد اقلبها. وهسه خلاص طبعا البطاطا خلصت والبصل من بعد ما حمستهم، وايضا نزلت عليهم البازاليا والجزر.
يعني هي ما تحتاج هواي، مجرد دقيقتين على النار. أيضا خليت الكشمش، طبعا هاي المكونات انتو حرين، تحطون لوز، تحطون يعني شنو يعجبكم. أني هذا المتوفر وهذا اللي خليته. خليت كشمش. عندي هذا تمن أبيض، طبخته بالطريقة العراقية، بس مجرد نزلت له دارسين، يعني أنا طبخته بمي عادي، مو مي لحم أو مي دجاج، وطبخته بالدارسين. من بعد ما تهدر نهائيا، يعني شفت المي نشف، أبدي أنزل عاد الصبغات اللي أني أعشقها. مدمنة على هاي الصبغات، الأحمر يعني الأحمر أو شوندري، والبرتقالي اللي هو الزعفران، ولا أصفر مثل ما تشوفون حبايبي. وأتركه طبعا لحد ما يستوي نهائيا. طبعا صبيته، شوفوا شكله دمار، حبة وحبة، واللون يعني عن جد صدق يشهي الأكل. طبعا هنا نزلت أني الحشوة اللي سويتها من المكونات اللي سويتها، وأبدي أوزعها بشكل حلو مرتب على هذا التمن الألبونة أنيقة يعني الصراحة. ومن بعد ساعتين بالفرن، هاي هو نتيجة اللحم. شوفوا شكله، شوفوا كمية الاستواء حبايبي، تجنن تجنن قطعة اللحم، قطعة القوزي هاي، يعني الصراحة روعة. وأني صايمة يعني، فكنت يعني شايلة هم انه لا يخرب الاكل او شي، تعرفون الصايم مو مثل ما هو بنشاطه. الحمد لله ما شاء الله. شوفوا حبايبي، شوفوا شكله روعة روعة. شوفوا شكله حبايبي يجنن. وهذا شكله النهائي. أتمنى عجبكم، أتمنى هاي الوجبة عجبتكم من إيدي العراقية ليوم لفطور يوم رجب، يوم من أيام رجب. إن شاء الله الله يتقبل من الجميع. وأكيد زينتها آخر شي بالليمون. وهذا طرشي العراقي المشهورين بي، يعني أكيد إحنا مشهورين بالطرشي وبكل الأكلات. الأكل العراقي لا يعلى عليه. أتمنى تسوي لايك حبايبي. أيضا اللبن ما ننسويه، هيجي أكلة أكيد لبن. وسهمكم العافية حبايبي، وأشكركم. يلا باي باي.